وينك يا صدقة؟ اليوم نايم. صحيت اللي نايم انت. تعال افطر. يلا انا جاي. يلا بسرعة على قدام. مستعجلين وش وراكم؟ تعال يا صدقة. ترى بسحب عليه. لا تسحب علي، خلاص اجلس وانا جاي. لا يلا جايك. يلا. عيب تبدا فطور ابوك ما جاء. افا يلا عساها بالعافيه ان شاء الله. رقم موظر صاحب بحر. طالع في عساها والله يا بالعافيه. ابوي بحر غير اسمه. ليش؟ انا ما عاد اسمي بحر، اسمي راح علبي. كفو صح بحر؟ صح. كفو والله كفو. اجل بنخليك عندها. تجلس ما تبغى ترجع البيت؟ ما برجع. حتى فخ. هذا من الحوار الصغير كيف يسوي؟ الله يصلحك افطر. الحوار الصغير. خلاص اللي لابس ايش يا بحر الحوار لابس ايش؟ لابس ذاك يا عوارة. وش اسمه؟ كيف يا بحر وش لابسين ايش؟ لابس ايش؟ احمر. لابسين هذاك اللي على ظهورهم. اللي وش اسمه؟ ويش؟ وش لونه؟ احمر صح؟ احمر. لابس الثوب الحمر. خلاص يلا يا احمد يلا يا ولد يلا نبي نسحب. ما شاء الله تبارك الله. ابوي انا كلها جت. انت الحين تهرجلك واحده هنيه وش تقول لها؟ تعال عندها يا بابا عشان ابيع. تعال لازمكم زينة. انا اشتقت لكم يوم جيتكم. انا احبكم. يا بابا تاكلني. لا ما تاكلك مره. انت تقول لها بشتري لك من البقاله. ايوه. وش تشتري لها؟ اشتري لها حلاوه كله. اشتري لهم مويه واحطها عندهم. مصاص. ايوه مصاص. هي تحب المصاص. ايوه تحب المصاص. والله انك صادق اي والله. صادق. عكروش. ما شاء الله. الله حلال. احلى من وجهك يقول. ما شاء الله. هذه عكروشه. هذه بنت عكروشه اللي تسالون عنها. بكرة بحر. هذه اللي سعدنا بحر اليوم. امس الصبح بقى الصغيرة ويش؟ ناقة صغيرة. الرجال يهرجون في ناقتك يا ولد. ناقة ما بجانا. انتم ما برياقتكم زينة. التراب زي التراب. والله ما عنده غير كيل حرام بالله. طيب يا ولد عندي فكرة وش رايك؟ ايه ناخذ بنت عكروشة معنا للبيت. لا ها؟ لا ما ليش؟ طالع بي لحظة. ناخذها يعني وين اللي يفك الشبك؟ تبغى ناخذها؟ بس يا ولد هاي ولد تتخرب البيت علينا. طالع نشيل واحدة. نشيلها وين نوديها؟ ناخذها معنا البيت؟ الصغيرة انا جت تبغاك. خلها تحب لك. وقف انت لا تحرك. وقف. ايه خلك واقف. هي تحبك. يا بحر. تقول ايش؟ بيعي يا بحر. تعال يا حشر تعال. ايش تبغون يا اخي؟ انا احبكم. طيب اسمع تبان نفكها وناخذها معنا البيت؟ لا قرب منها. نياقك ما بزين. يلا نشيل خليني واقف. يعني نفك الشبكة يا ولد؟ ايه تقدر تطرحها انت؟ ايه اقدر اطرحها. اشوف ورني عضلاتك. حطها بالشاص.